أنا لما كنت صغيرة كنت أقعد قدام شباك غرفتي أنطر لحتى أشوف قوس قزح. لما كبرت شوي صرت أسمع أصوات عالية كتير وكانت تخوف. فلما سألت ماما عن هاي الأصوات قالت لي إنه هي الألعاب النارية. الألعاب النارية هي ألوان بالسماء، هي شي بدل على الفرحة، شي بيكون موجود بالاحتفالات. فأنا صرت أقعد قدام شباك غرفتي انطر لشوف الألعاب النارية مثل ما كنت انطر شوف قوس قزح. لحتى بيوم من الأيام شفتهم. والشي اللي كنت مفكرته صوت الألعاب النارية وإنه بيجلب الفرح والسعادة طلع هو صوت الحرب. اسمي رند المهنا. عمري 18 سنة. عندي أخ واحد وأنا عايشة بسوريا كل عمري. عندي كتير اهتمامات من الغنى من الرقص، كتير شغلات أنا ما بوقف بحياتي. حتى الحرب برغم وجودها يعني ما خلتني وقف كتير شغلات. أنا لما بلشت الحرب كان تقريبا عمري 5-6 سنين، يعني بهاي الفترة كنت لسه مو فايتة على المدرسة. لما كانت تجتمع العيلة بالكريسماس وبعيد يعني براس السنة، كان شي كتير حلو انه كل العيلة تقدر تجتمع، حتى اللي برا سوريا يجوا، نحس بالامان انه نحنا عم نرقص مبسوطين ونقدر نشوف بعض كلنا بامان. هاي الذكرى يعني هي كانت انه الشعور تبع الامان لما كلنا نقدر نجتمع مع بعضنا. ما انه ما بتذكر كتير شغلات قبل الحرب انه كنت صغيرة يعني صراحة. لما كنت صف تاني يعني بال2013، أنا بيجي وقت الفرح بغني وكذا وهيك. كنا نعمل ريسيتالات وإنه الميلاد لراس السنة لهدول الشغلات نعيش الفرح. ففي شخص كان اسمه الشيف شادي، احنا ما بنعرفه بس كنا كتير كلنا حابينه بطريقة مو طبيعية. وأول تدريب كان إلنا كان في كتير حرب وقتها، كان في كتير قصف. كانوا أهلنا يوصلونا هونيك وأهلنا ضلوا معنا، ونحن نطرنا كتير نطرنا. ضلينا تقريبا ساعتين ناظرين بالكنيسة انه هلأ بيجي الشيف شادي، هلأ بيجي الشيف شادي. هو برغم القذايف كان طالع من بيته وانه لا في اولاد انه بيروح دربون هن ناطريني كذا هيك، فهو طريقه لعنا. وقعت القذيفة وروحته. أنا كانت عندي محلات حلوة أنا وصغيرة كنا ناخدها بالكتب. كنت كتير حب تدمر. أنا وصغيرة يعني كنت أقرأ هدول الشغلات الأثرية عن تدمر، بس ولا مرة قدرت زورها. لأنه دغري يعني تدمر اختفت عن التاريخ، اختفت عن وجه الكرة الأرضية. شغلات قديمة عمرها ملايين السنين اختفت صارت بالأرض لأنه يعني داعش دمروها على الأخير، ما تركوا حجر على حجر. كنت صف ثالث كنا عم ناخد درس وكل شي طبيعي. صار في كتير قذايف وقتها بشكل مرعب، المدرسة عم بتهز. فإنه في أبو بالمدرسة، فإنه كل المدرسة نزلت تحت. بعد شي ساعتين إجوا أهلي لياخدوني. هلا بابا
حاول إنه يغطي لي عيوني، بس كان برا المدرسة كله دم. كانت الجثث بالأراضي يعني لهالدرجة إنه مو كل اللي حوالي، بس كل اللي كنت عم شوفه هو دم وعالم بالأراضي. ما بقدر أتخيل إنه أنا ممكن كنت كون محلهم بيوم من الأيام، أو بابا بعيد الشر، أو أي حدا. إيه هنا شفتهم على الواقع، يعني هي أول مرة كنت أشوف دم وجثث على الواقع. أنا حلمي عن سوريا إنه ممكن ترجع مستقبلا بلد قابل للعيش. سوريا بلد كتير حلو. سوريا برغم كل شيء الشعب، الناس، العالم لساتها عم تضحك